بسم الله، السلام عليكم، الصلاة والسلام على أشرف خلق الله، الصلاة والسلام على الحبيب المصطفى، الصلاة والسلام على قرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. خير القول ثبات العقول. مرحبا بكامل خاوتنا غدوة بإذن الله في بازار كل الناس اثنين. الحبايب كل يوم حطة جديدة، قوة جديدة راهي تستنى فيكم كما وعدناكم خوتنا. كل يوم الصباط راح يكون حاضر السمانة طول بإذن الله. مرحبا بكم كامل خوتنا، نعطيكم les modèles اللي راهم متوفرين. طاح des modèles جدد، les modèles tendance القويين خوتنا راهم زادوا توفروا في الباهي ثاني التكتيك القوي. صح فطوركم خوتنا بيتشيتشي، مرحبا بكم كامل الحبايب. بسم الله ما شاء الله، ليك des modèles في القوي في الباهي اللي راهم متوفرين ما شاء الله. ليك تفرج تفرج، راهم متعة، راهم قوة اللي زادوا توفروا اليوم بإذن الله. ليك سواري خاوتنا راهم داير الكراع اليوم. ليك استمتع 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 استمتع، ليك ما شاء الله ما شاء الله، حاجة في الباهي اللي راهي متوفرة خاوتنا. اوه ما شاء الله ما شاء الله، حاجة top، قوة ما شاء الله، قوة كبيرة. ليك في الخفوف هذا في البريمارك ما شاء الله ثاني. حاجة عيادي، حاجة في الباهي بالبزاف. ليك ليك تتفرج واستمتع. المهم خاوتنا نروح للبازار غدوة بإذن الله على 9 تاع الصباح. ليك على 9 تاع الصباح بربي إن شاء الله يحل البازار. les modèles كيما راكم تشوفوا، غير ال tendance، غير الحطة، غير القوة. ليك ليك ما شاء الله، des modèles حرب. ليك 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 ليك. استغفر الله استغفر الله. السعر راهو 200,000، راهو 200,000 السعر اختي العزيزة. ليك ليك ما شاء الله ما شاء الله. ها ليك ليك ما شاء الله في الكامايو كذا راهو 200,000 خاوتنا. ليك بأقل سعر بأقل سعر بأقل سعر. ليك ما كاينش ال prix هذا. ليك صباط تاع 500 تاع 600 راهم 200 في بازار كل الناس ما شاء الله. ليك ليك في البريمارك، ليك قطعة، ليك قطعة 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 فنية هذه في ال orthopédique. نقول لك حاجة خفة خفة وفي القاوي ما شاء الله ثاني. ليك في البريمارك ما شاء الله زايد، مزال مزال كاين des modèles في الباهي. اللهم امين هشام ربي يحفظكم. سلمى راهو كل يوم كاين جديد، راهو كل يوم كاين جديد اختي. ليك ما شاء الله. ها ما لحقتيش اليوم تلحقي غدوه، ما لحقتيش غدوه تلحقي غير غدوه. يا عيد سعيد، مرحبا بكم كامل. اوه شوف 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 شوف، غير حتى خاوتنا اللي راهي متوفرة ال compensé هكذا فين راهم بقوة. حاجة في الباهي ثاني، حاجة ما شاء الله. مزال مزال خاوتنا les modèles راهم مزالو بقوة. نعطيكم منها ثاني. les pointures راهم يبداو من 35 ل 43، 35 ل 43. ليك شوف في البريمارك تحفة تحفة. كي راني نقول لك حاجة في الباهي، حاجة ما شاء الله. exemple هذه راهي 42، ها كاين بزاف لي ما يلقاوش ال pointure، راهي 43 وكاينة خاوتنا. ليك 42، مرحبا بكم كامل. المهم راهم كاينين من 35 ل 42 ما شاء الله. اللهم امين. ام احمد صحة فطوركم كامل خاوتنا اللي لحقوا هذاوين. story هذا ثاني بال quantité. ومرحبا بكامل كامل كامل خاوتنا غدوه باذن الله في بازار كل الناس. مزال مزال على بالي على بالي. ها عليك. المهم quantité راهي كيما وعدناكم، quantité راهي كل يوم quantité كبيرة. مرحبا بكم كامل الحبايب. نروح لكم ثاني للسبيبطات تاع الولاد. ليك 150,000 الحبة. ها. في القاوي ثاني وفي الباهي تاع الولاد. راه صباط الولاد راهو في القاوي، حاجة ما شاء الله. لك 150 للحبة. صباط نساء راهو 200 للحبة اختي العزيزة. صباط الولاد كيما راكم تشوفوا راهو ب150، او شش 150 للحبة. ليك ليك اني نقول لك غير tendance، غير الحطة اللي راهي متوفرة في البازار. même خاوتنا صباط رجال، ليك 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 ليك، شوف تفرج، شوف صباط رجال c'est كيف كيف ثاني راهو متوفر. روح ها البس ورا غافر نسابك. مرحبا بكم خاوتنا. ليك استملها ورا غافر نسابك. ها ليك اتفرج الصندالة في الجلد. les Converse كيف كيف راهم متوفرين. ومرحبا بكامل كامل كامل خاوتنا. c'est bon عندنا كلش. ايه ها حاجة ما شاء الله اللي راهي متوفرة ثاني. ها مرحبا بكامل خاوتنا. غدوة بإذن الله في بازار كل اثنين على 9 تاع الصباح. ربي يشفي جميع المرضى، ربي يرزق كل محتاج من حيث لا يحتسب، ربي يطرح بارك علينا وعليكم. في أمان الله، ليلة سعيدة.